السلام عليكم، واش راكم خوتي خواتاتي؟ ان شاء الله نلقاكم دائما بخير، وان شاء الله نكونوا دائما بخير. اليوم حبيت نهضر لكم على l'escroquerie à l'ivoirienne، كما احنا رانا مسمينها l'escroquerie à l'ivoirienne. راهي تصرا وتتعاود depuis combien d'années، عندها بزاف هي يتعاود هذا السيناريو هذا، يتعاود ونسمعوا به، هاو صرا في بلاصة فلانيه، هاو صرا في بلاصة فلانيه، les environs، يعني surtout les grandes villes. Et pourtant المديرية العامة للامن الوطني à chaque fois نخدموا هكا des affaires اللي تمس بزاف الناس، انا نديرو في ننشروهم عبر وسائل الاعلام، يعني عبر surtout les journaux، des fois les affaires importantes نديروهم في la télévision، وراهم كاينين في la télévision déjà، كيما l'affaire هذه. C'est le scénario est le même، ما تبدلش، راه عنده شحال من عام، قلت لكم c'est le même scénario. واش راه الحاجة المحرجه، اللي نقدر نقول محرجه، كيفاش le même scénario يعاود يتكرر chaque fois، ويعاود يطيحوا des victimes ويروحوا لهم des centaines de millions. كاين اللي حياته complète هو يخدم fonctionnaire ويخبي ومزير هو ومرتو، هو يخدموا مزيرين فيه هو كي مرتو، مزيرين باش يديروا تاويل ولادهم. من بعد يجي واحد يدير له شغل كيما نقولوا طلامس، يطرمسو كاع، ما يعرفش كاع يروحو باش يتبلى من واش، parce que هو يخلوه يدير des projets باللي راح تنفستي شوية وتدي بزاف. من بعد هو يشوف في عوض الدراهم اللي كان مخبيهم يشري appartement، il va acheter une villa على شط البحر و il va vivre sa retraite وكذا. ويخيروا surtout les fonctionnaires واللي يلقاوهم يبان هكا، يبانوا الناس برا اللي يبان هكا en famille، surtout يحكموهم نهار يكونوا en famille، باش المراة تسمع وهو يسمع، باش المراة تزيد من بعد كي تزيد تسمع تزيد تطمع وتاثر عليه وتخمم باللي راح تعود تشري يدها معمره بالذهب وصدرها معمر بالذهب، تزيد شغل تزيد شوية la pression على راجلها ويديروا واش يديروا. de toute façon واش يديروا هما؟ يقول لك عندي انا وليد un cadre في يعني في l'Afrique وقتلوه، parce que l'Afrique راه تقريبا كاع راهم en guerre civile. نقول لك قتلوه ودوكا راني réfugié لهنا وراني مع يما راها مازال femme، تقول لك voilà وليدي هذا وكذا وكذا، وتزيد تكمل لك le même scénario معاه. من بعد يقول لك الدراهم راهم في l'ambassade، لازم لي هما يدومونديو la première fois 2000 3000 اورو، يقول لك باش نخرج ال coffre من l'ambassade لازم نخلص عليه وكذا منا. ومن بعد يجيب لك، يعاود يعيط لك، يقول لك voilà راني خرجت ال coffre وكذا وكذا. وشنو قبل ما نديرو الدراهم في ال coffre، نهار اللي كنا لهيك درنا له un produit باش اللي يديه ما يقدرش يستعملو. يجيب لك un paquet d'argent داخل ال coffre، تلقاهم مقطعين des coupures شغل la même dimension تاع l'euro، la plupart راهم دوكا يستعملوا les coupures la dimension تاع l'euro. وهذوك كاع الكواغط هذوك اللي كانوا تم c'est ال papier RAM اللي نستعملوه في les imprimantes. هو واش يدير له؟ يدير يشري باطا صبيغه خضراء تاع اللي نصبغوا بها les portes تاعنا، ويدير لها diluant، يغطس هذاك ال papier هذاك، ومن بعد يخليه ينشف، ومن بعد يدير له la farine من الفوق باش يبان لك تا بلي c'est une poudre ومنا ومنا. في وسط هذوك كاين un billet، un vrai billet، هذاك le vrai billet ما يغطسوهش في الماء، فهذاك يعني في la couleur هذيك تاع الصبيغه بال diluant، يديروا له la craie، la craie و dentifrice. من بعد يجبد عنده زعما petit flacon تاع diluant هذا تاع le produit magique soi-disant اللي راح يجيبوه، من بعد يرشها قدامك هذاك ال billet، يتنحى هذاك الغبار، غبار باك هذاك الاول، هذاك اسمه الطبشور اللي نسموه احنا الطبشور، كل واحد كيفاش يسميه، mais la craie. انت تشوف le vrai billet، يقول لك هاك ديه هذا، هاك ديه، يعطي لك 100 اورو ولا مانيش عارف، يقول لك هاك ديه، نقول لك هذا ال produit هذا يتباع غير في c'est un produit chimique وكاين غير في l'ambassade تاع امريكان، او جايبو واحد من امريكان وفي l'ambassade تاع امريكان. وشنو يسوى غالي، يقول لك يسوى، هما من بعد يضربوا plus très haut، يقول لك 40000 اورو، كاين يقول لك 30000 اورو. هنا طيح في ال piège، تروح تجيب هذوك 30000 اورو باش pour gagner le gros lot. من بعد كيما نقولوا بالعامية طول منا تشوف الجزائر. كاين beaucoup de gens déjà، la dernière affaire انا خدمناها، يعني قلت لكم دائما le même scénario، انا غير كيما خدمنا وحده كيف كيف ثانية، راحت له السيد 3000 اورو ولا فايت، ومن بعد فاق لهم بك شوية على البكري، مش عارف شكون مع من هدر حكاها، parce que من بعد هما يقول لك c'est un secret، même انت تبقى تقول ديما نقولها شوية على الناس وكذا ومنا وحنا نخبي وسري عندي وكذا. هذا je sais pas كيفاش هدر مع واحد. شرطي على كل حال، قال له دي لا لا، هذه راهي escroquerie. جاو لعندنا ال service، درنا لهم خطه. نهار اللي كان جاي باش يدي الدراهم الاخرين اللي كانوا باغيين، هذوك les 40,000 اورو، وجد له منهم شويه، عيط له قال له جبت لك شوي. جا، حكمناهم و présent او العداله de toute façon الدراهم راحوا، ما عندهم ما راح ي récupérer الدراهم، يهبطوا لديارهم ولا صرفوهم ولا خلاص. ما راح ي déposer plainte، oui، السيد va passer sa vie en prison، c'est sa vie، شوية من حياته في الحبس، والسيد دراهم راحوا، واش كان les économies تاوعو كاع راحوا. هاي toute façon j'espère تلقى un grand partage هاد les vidéos باش هذا l'enregistrement plutôt، parce que راني داير enregistrement audio، c'est plus facile باش يطلع لي يعني في انترنت. تهلاو في رواحكم sur ce، ونتلاقاو في الخير ان شاء الله، و j'espère تلقى grand partage باش يسمعوا كاع الناس ويعرفوا كاع الناس وما زيدش تعاود هذا السيناريو، parce que تبان لي بزاف شغل طول بزاف هذا السيناريو. هيا السلام عليكم ويعطيكم الصحة خوتي، و à la prochaine ان شاء الله، سلامه.